الله يساعدك يا مجلس النواب، الله يساعدك يا مجلس النواب، عكرنا مزاجك بينا ظنك خاب، سويت اللي عليك وبارك الله بيك، كل من قال عنك قصرت كذاب، كل هالمدة حاير بينا واحنا نلوم غشمة، وعلى السياسة نقول لعب شعاب. تشكيل الحكومة تأخرت كم يوم، قمنا نصرح ونستنكر ونغتاب، هن كم شهر واحنا قلبنا الكون، ما نعرف المغزى ونجهل الأسباب. الله. لو بس تفتهم هذا الشعب شيريد، لو بس تفتهم هذا الشعب شيريد، ما يعجب العجب، ما يقتنع من عاب، وإذا ماكو شغل لا كهرباء لا ماي، وشنو يعني افترض جرح الوطن ما طاب، وذاك كل لحظة عبوة وكل دقيقة حزام، وكل يوم اليمر تمطر الدنيا رقاب، وذا رد الخطف والقتل والتسليب ورجع أقوى من الأول بعبع الإرهاب، وذا ماكو شغل لا كهرباء لا ماي، وعلى الكرسي التكاتل قامت الأحزاب، وذا كل لحظة عبوة بكل دقيقة حزام، وكل يوم اليمر تمطر الدنيا رقاب، وذا رد الخطف والقتل والتسليب ورجع أقوى من الأول بعبع الإرهاب، وذا تحت الفقر نص العراق يعيش، ودستور انتهك والحكم حكم الغاب، وذا دفع الضرر واجب، هذا حكم الدين من استشرعه حجاجنا النواب، دفع الضرر واجب، هذا حكم الدين من استشرعه حجاجنا النواب، خافوا ريح صفرة تهب علينا النوب، لذلك شبقونا وبسمروها الباب. شبيكم بيها صالح إذا هيك الطول، هاي إسرار دولة بدون ذكر أسباب. عجيب. شبيكم بيها صالح إذا هيك الطول، هاي إسرار دولة بدون ذكر أسباب، مستعجل على من يا شعبنا شبيك، اذقل لو خفيف تصير ما تنهاب، كلها كم سنة ونعبر ذاك الصوب، ما ظل شي بعد لا تحسب لها حساب، مستعجل على من يا شعبنا شبيك، اذقل لو خفيف تصير ما تنهاب، كلها كم سنة ونعبر ذاك الصوب، ما ظل شي بعد لا تحسب لها حساب. شوف البرلماني بكل وقت مخبوص، وبهاي الدول يوميا طالع طاب، شوف البرلماني بكل وقت مخبوص، وبهاي الدول يوميا طالع طاب، غير يريدنا نعيش بأمان وخير واحسن اكل ناكل، بلا والله، نلبس اغلى ثياب. اي والله، هي بكيفكم ظلت شلون تصير؟ المهم هذا الشعب من انتخبكم تاب تاب، واثار الندم تلقونها بكل ايد، دور تلقى كل شف بيها عضة ناب. الله يساعدك يا مجلس النهاب ويساعدنا عليك بجاه داح الباب. الله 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 الله، يا سلام يا سلام، عتاب قوي يا ابو سيف، إيه، عتاب قوي. عتاب.